اكيد متاخر بالزحام. فراقهم بتشاني. اهلا محمد. اهلا وسهلا حبيبي، شلونك؟ عليك بالخير. الماطليه، الماطليه شنو؟ الماطليه بندقية، نوع. الله بالخير. الله بالخير. نعم، نوع من انواع البنادق هي الماطليه. بس بالضلع. بالضلع غير يعني عدل هيك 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 بالابسنج. طبعا هو هذا الاغنية هي مو صدق، يعني هو دا يشبه فراق الحبيب مثل هذا الشيء اللي ذكرناه انه البندق. وفراقهم بجاني كالماطلية بالضليع، وبيك اشترك دلالي يقولون حبي زعل. يا قهوتك عزاوي بيها المدلل.